واحد من الشعب يحكم. قلت لكم كافي كافي، صار لكم 16 سنة سويتوا بالناصريه، لكن سويتوا بالعراق 16 سنة محافظة بس احزاب، يروح حزب يجي حزب، يروح حزب، ومو احزاب، دكاكين، دكاكين للتعيينات، دكاكين لهم من احزابهم. قلت لكم انطوا فرصة ناس مهني، يعني ماكو واحد مهني بس انتم، ماكو واحد شريف بس انتم، ماكو واحد خير بس انتم. عم انطوا فرصة للناس، انطوا فرصة للمهندس، انطوا فرصة المهني. كافي عم، ناس خيره، اكو ناس ما عندها احزاب، ناس مسالمه تريد تبني. والله هسه احنا من الصبح لهسه بالشمس عندنا مصالح، ضاغطين عليكم تعيين، ضاغطين عليكم مقاوله، صار لنا 10 سنين هوس متعينين عمنا، جايبين قرايبنا تعيين، عمي مصلحتنا بلد، بلد دمرتوه، عيب خجلوا. هسه انت ما تستحي من تروح للدول وكلكم عايشين بالخارج، انتم مو تشوفون ولدكم هناك تتونس، ما تشوف؟ هسه انت باب المحافظة والكيسه كاتل الوسخ، محافظة كاتل الوسخ، ولكم 4000 حاله سرطان بالناصريه، 4000 حاله سرطان، المياه ملوثة. بشرفك احنا القرن 21 2019 نبني ابار، يحفرون ابار ناسنا. البارحة انا صورتكم ابار ماي مالح، ابار، وانت قاعد هنا قاطك وسيارة تاهو واللوبيه وجهك منور متفح والعالم دقت الشمس. من تكون انت؟ لك من تكون؟ زبالة الزبالة انتم. كافي كافي، عيب لكم والله، موتون، عيب عيب.